تماس تماس المايك، تماس تماس. okay على الحب. هلا عم ببعث لك بدل المايك، مش حيران، حيران معه admin ماشي حاله. اول شيء بقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مستشار، التسجيل صار جاهز عندي ان شاء الله، بس الوقت الحين ما بيسمح، فبكرة اي ساعة بدك يا مستشار؟ ان شاء الله بعد 4، اي ساعة بدك اياه، طبعا بالاذن من mister president. بعد 4 يعني بكون جاهز ان شاء الله. وهي شو حيصير فيك يا مستشار؟ يا الله يا الله شو حيصير فيك يا مستشار؟ والله يا مستشار حتطلع من الزل، وشايفك، انا شايفك حتطلع من الزل نهائيا. يلا free mic، بس اي ساعة بكرة free. انا اذا جيت انت بالليل انا زي العضلات، اذا جيت انت انا اتقلص، واذا رحت انا اتمدد. يا اخي ما بدي احاور حدا، ما بدي احاور مع حدا. يا اخي انا حمار وما بفهم. يمشي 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 الحالة، وبدل بلاش تدخلني انا والله بحوارات دينية وحوارات. انت اصلا يعني بقول لك شغلة يعني، فخلني انا لقيت الجماعة هذول ولقيت موضوع ثاني. وين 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 شو اسمه؟ الحين انا اطلع رجل ماني متدين وراح اطلع لك صابون. سامع صوت العود؟ انا ابغى وين شو اسمه عراق الحب، ما حد يقطع المايك، ترى بعيد عن المايك ما حد يقطع. وينك ابو، خليك معي يا عراق الحب. يا حكينا حينا. هذا تاني وهابي باعتراف صريح انه حمار. ححطه على اليوتيوب، هذا اضيفه لليوتيوب اللي موجود معي على ال profile يا مستشار. شوفه، هذا وهابي كمان اعترف انه حمار. انا مش عم بطلب حوارك، انت ما طلعت على الحوار، انا بدي اسمع الشباب بس شو قلت. لا لا يا.